انا قلبي كنت بخاف عليه، شفتك معرفش جرالي، حبيت وخلاص ما حسبتهاش ولا قلت لي كان حلم ده ولا كان خيال، لا ارتحت ولا بيرتاح لي بال. ريحني وقول لي ازاي البعد هقدر عليه. اسوارة العروس مشغولة بالذهب، وانت مشغول بقلوب يا تراب الجنوب. لحظة لحظة، مالك شو اسمك؟ سعد. سعد شو؟ سعد المجرد. من وين؟ من المغرب. من المغرب. ذكرني ورق وذهب مشغول، ذكرني فيك. Sorry نسرين، لكن thank you very much. مبروك يا خيي حبيبي. Thank you. يلا موفق حبيبي، اهلا وسهلا. هلا مش مشكل، هلا انت جيتي قدمتي وتعرفنا عليكي، تروح على البيت جربي انت غني هيك هذا الشيء، ثبتي صوتك، وبعدين بعد ما تثبتيه مزبوط ويزبط صوتك بركي برجع بشوفك ببيروت انا. يعني ربحتي. شو بك؟ برجم عليك وعبتك. أنا صار لي تقريبا 5 سنين ونص ما نزلت على بيروت. It's only the beginning. تحية كاريوكا، سامية جمال، فيفي عبده ولوسي. الستات دي الأسامي دي معروفة بالرقص الشرقي، بس في سوبر ستار مش بس الستات اللي بترقص الرقص الشرقي. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة. الحقها عيون الشباب. على شمالي أمريكا وعلى يميني كندا، والكوبري اللي شايفينه ده بيوصل ما بين البلدين. احنا دلوقتي خلصنا أمريكا، فخلينا ناخد الكوبري ونروح ونسمع الأصوات اللي في كندا. Very superstitious, writings on the wall. Very superstitious, letters about to fall. انت جاي تقدم ليه؟ لانه تصور انه صوتها حلو. Broke the looking glass. 7 years of bad luck. وحابب شوف اذا ممكن اكون محظوظ. وعلى صوت الحسون بحسه، وعلى صوت الحسون بحسه، وموعدتك بنجوم الليل. حلو حلو عامر. عامر مش هيك؟ ايوه. ما مشي الحال. Sorry، ايه معلش، موفق. تفضل بس على النقطة السوداء، الله يخليك. اهلا وسهلا. اسم؟ وسام. وسام عبد؟ وسام افرام عبده. Yeah. من وين حضرتك الاساس؟ عراقي. عراقي. ايه بلش. بعت لك يا حبيب الروح، بعت لك روحي. Stop stop stop. الاسم؟ جورج حداد. من وين جورج؟ من لبنان. اهلا وسهلا، تفضل. والدهر لما وعي فرفك عيونه وقال سبحان الله. يعني شو بدي اقول لك؟ في عندك اشياء باللفظ بدك تثبتها اكثر، عم بقول لك ملاحظات كرمال إن شاء الله. كرمال مستقبلك انت، يعني تشتغل على حالك، عرفت كيف؟ يعني برنامج وبلا برنامج، انسان اذا بحب المغنى بده يشتغل على الاخطاء تبعه ليصلحها. سبحان الله خلقني فيت الأرزاق، تاري وطنك اكتمل قبل الدهر تكوينه، قبل الدهر تكوينه. برافو، خلص، برافو، مبروك. Que tous ceux qui sont dans la vibe, que toutes celles qui sont dans la vibe, que ceux qui sont assis se lèvent. Allez, maintenant on y va. Cette soirée-là, avant même qu'elle s'est commencée, on est déjà dans l'ambiance. جرب اعمل اللي علي لحتى اقدم قد ما فيي، والباقي عليكم وعلى الله. انا ان شاء الله اكون قد حمل المسؤوليه. بيروت. Chacun fait son numéro pour en avoir un, vu que rentrer sans rien, y a pas moyen. Cette soirée-là, on braque, on branche quand même, tu sais pourquoi. On finisse ensemble, toi et moi. اهلا وسهلا. Bonjour. اهلا، bonsoir. معتمة. شو؟ بس انت مضوية. لا. ايه والله، بس على النقطة please السوداء. هون؟ ايه، مشان الكاميرا يعني. علي دغري يعني؟ دغري عليها. Okay خلص. يا عيني عليك. شو بدك تسمعينا؟ بوس الواوا. والله؟ نعم. يلا هات لنشوف. بوس الواوا، شوف الواوا، خلي الواوا صح، لما بستو شفت الواوا صار الواوا بح. واو. ليك الواوا، بوس الواوا، خلي الواوا يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. ليك الواوا، بوس الواوا، خلي الواوا يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. بقربك خفيني، غمرني ودفيني، أنا من دونك أنا برداني أح. بربك خفيني، برني ودفيني، أنا من بدونك أنا ايه ايه. لا عم بعمل بلون، أنا برداني الصح. قد ايه صار لك بكندا؟ 18 سنة. ورح تضلك بكندا؟ لا. قد ايه الطبيعة حلوة في كندا، الشجر، الشمس، الجو، زي ما قد ايه حلو ان الواحد يسمع صوت جميل. بعد الاعلان هنسمع اصوات جميلة جدا، خليكم معانا.